السلام عليكم أصدقائي لي زيتيديون لي ستاجير، نتمنى تكونوا بخير ونبغي نرحب بكم بزاف في لاشين ديالي. دونك هاد الحلقه ديال اليوم قررت انها غادي تكون على اول تي بي كيدار في لابوراتوار ميكروبيولوجيك اللي غادي نحضروا فيه الماتيريال، يعني بريباراسيون دو ماتيريال pour la stérilisation et préparation du milieu de culture. هذا يعني لو تي بي الاول اللي غادي نشوفوه. اول حاجه غنشوفوا فيه هي البريباراسيون ديال الماتيريال، لانها واحد الحاجه مهمه بزاف، مهمه بزاف. كنعاود نسطر عليها في النجاح او الفشل ديال اي تي بي او لا اي نتيجه. داكوغ، حنا كيف كنعرفوا كاملين ان التي بي كيكون في لابوراتوار بواحد الماتيريال اللي مفروض يكون معقم باش نتفاداو المشاكل ولا ريسك، واكيد باش تنجح التجربه ديالنا ونشوفوا لي ريزولطا اللي حنا اصلا كنقلبوا عليهم وعلى ودهم درنا هذاك لو تي بي. دونك غادي نمشيو نشوفوا المهم. اذا اول حاجه خاصنا نديروها هي نوجدوا الماتيريال ديالنا اللي خاصو اكيد يكون معروف عندنا ومحفوظ عن ظهر قلب. كنعاود نسطر عليها، خاصو يكون محفوظ عن ظهر قلب. باش نحفظوه مجموعين غادي نخليه لكم في اخر الفيديو باش تعقلوا عليه وسكرينيو تبقى عندكم سكرين شوت ديالو باش ديما الا احتاجيتوه ترجعوا ليه. ويلا نبداو دابا في المهم. اول حاجه باش نتفاداو تقيسنا شي حاجه خاصنا نكونوا بعدا حنا لابسين، يعني خاصنا نديروا واحد لا سيكوريتي بيرسونيل لينا حنا، لان لابوراتوار فيها بزاف ديال لي ريسك، بزاف ديال لي دونجي خاصنا حنا نتجنبوهم. دونك اول حاجه نكونوا لابسين طابلي ديالنا، هذه ضروريه. يعني لان كتكون سهله نحيدها الا شعلات العافيه ولا شي حاجه كنتعاملوا بالالكول لي بيك بنسون. دونك ضروري خاص يكون عندنا ان طابلي. ثاني حاجه هو لو ماسك، ضروري بزاف. لي لونيت او لي غون، هادو شي حوايج اللي هما من الاساسيات ديال اي واحد باغي يدخل يخدم او يدير واحد التجربه في لابوراتوار ميكروبيولوجيك، سواء لابوراتوار ميكروبيولوجيك ولا لابوراتوار شيميك. دونك غنبداو بالادوات اللي هما اولا نقولوا الماتيريال اللي هو كونتاميناسيون فيه خفيفه، يعني مستخير شويه. يعني غادي نبداو من الكونتاميناسيون اللي خفيفه ياك، ومن بعد ندوزو الكونتاميناسيون اللي كبيره. دونك décontaminer le matériel pour que sa manipulation soit la moins dangereuse possible. Pour cela, le laisser tremper au moins 12 heures ou là une nuit si possible dans une solution d'eau de javel dans un récipient le cuvette ou là le seau fermé par un couvercle. يعني كنخليوهم في شي سطل فيه لو جافيل ليله كاملها الا كان ممكن، ما كانش ممكن ساعتين على الاقل راه مزيانه كوميم. ثاني ايطاب اللي خاصنا نحترموها هي اللافاج. خاصنا نديرو ان لافاج اللي يكون بشويه بالصابون وبلا بروس باش نحيدو كاع باش نيفيتيو داك الوسخ وداكشي اللي كيكون فيه. ثاني حاجه اولا ثالث ايطاب هي لو غانساج. كنغنسيوه يعني كنشللوه بالماء باش يتحيدوا لي تراس ديال الصابون. من بعد كنديروا لو سيشاج، ابري كنديروا لومبالاج. كنومباليو الماتيريال ديالنا سولون لي كاركتيرستيك دو ماتيريال، واش بواط ميتاليك ستيريليزي، بابي الومنيوم، بابي كرافت. دونك على حساب بوي اون امبال هذاك امبال لي برودوي استيريليزي دون 2 او 3 épaisseurs دو بابي، يعني كنلويوهم مزيان كيف كنقولوا، يعني كنغلفوهم مزيان ومن بعد كنسدو دوك لي ساشي وصافي. من بعد البلياج sera maintenu soit avec du papier collant pour autoclave. L'autoclave هي la machine اللي كدير لنا stérilisation soit avec un trombone. كاين اللي كيستعمل الكوكوط، حتى هي كتستعمل طنجره بالضغط، حتى هي كتستعمل في stérilisation. من بعد اشنو غادي نديرو؟ غادي نديرو مثلا الكونديسيونمون دوا تيتر بيرميابل، يعني كيدوز لا فابور ديال الماء. خصو يدوز لينا لا فابور ديال الماء باش تقيس هذاك الماتيريال وتنقيه لينا، يعني تحيد لينا داك الميكروبات والاوساخ اللي فيه. ولا فونكسيون دو بروتيكسيون de conditionnement et le séchage du matériel ne peuvent être compromis par la condensation.
المرحله اللي موراها fermer les emballages de façon adéquate يعني ouvrir les évents des boîtes à stériliser et mettre un papier collant indicateur de température si on en dépose entre fond et couvercle. Scotcher les sachets papier avec un papier indicateur de température si on en dépose ou visser le bouchon des flacons puis desserrer le bouchon d'un quart de tour pour qu'il n'explose pas. اشنو نفهموا من هذا الشيء كامل اللي قريت دابا هو انه ملي نبغيو نسدو لومبالاج خاصنا نديرو واحد البابي كولون انديكاتور واحد سكوتش انديكاتور دو تمبيراتور يعني هو اللي كيورينا التمبيراتور فين وصلت يعني كيتلون وحنا على حساب الالوان كنعرفوا التمبيراتور فين وصلت شنو اخر كنديرو هذوك لي فلاكون خاصنا داك البوشون ديالهم الغلاقه ديالهم كنسدوها ولكن كنرخيوها واحد الكار واحد شويه علاش باش ما يتحبش فيها الهواء لداخل وتطرطق لينا لان كتكون ديال الزجاج. واخر حاجه نبغي نقولها هو la stérilisation ne se limite donc pas à un simple traitement dans un stérilisateur. Le nettoyage préalable et l'emballage font partie intégrante d'une opération de stérilisation. ما نقولوش بلا لا فابور غادي تحل لنا المشكل ميم سي نحطوا هذيك مثلا ديك الفلاكون مسخه ونحطوها باش تستيريليزا ونقولوا راه صافي المشكل غيتحيد. نو خاصنا بعدا نكونوا درنا كاع هاد لي زيتاب من الاول حتى نوصلوا للستيريليزاسيون باش نكونوا باش تكون عندنا واحد لاسيورونس بلا فريمون الماتيريال ديالنا راه ما بقاش كونطاميني وبلا ولا ستيريليزي يعني معقم. وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا كنتمنى تكونوا بخير وكنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا معايا في لا فيديو ونشوفكم ان شاء الله المره الجايه على خير. باي باي.